Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant l'économie générale. Donc, parabdina had le cours hada, شفنا le premier chapitre اللي هما les fondements de base de la science économique. Ou d'abord, غادي نشوفوا le deuxième chapitre اللي هو l'activité économique. Donc, غادي نشوفوا في l'activité économique les notions de base, à savoir les besoins ou les biens ou la relation entre les deux. وغادي نشوفوا les agents économiques ou les opérations économiques. Donc, je pense faire la vidéo غادي نشوفوا غير les notions de base. Donc, باش ما تجيش la vidéo طويلة, les deux points تاليين حتى la vidéo الماجي إن شاء الله. Donc, les besoins. شنو هما les besoins؟ Donc, les besoins هما دوك الاحتياجات ديالنا, هو داك لو سونتيمون دو مانك اللي كنحس براسي خاصني شي حاجه. اون فوا كيكون عندي هذاك لو سونتيمون ديال جي بوزوان خاصني شي حاجه, كنقلب على هذاك لو بيان اولا لو موين ولا كيفاش خاصني ساتيسفي هذاك لو بوزوان. باغ اكزومبل عطشت, سي ان بوزوان, دونك غادي نقلب على الماء باش نشرب. دونك هذاك هو le bien qu'il va satisfaire le besoin de soif. D'accord? Donc, le besoin ou un sentiment de manque qui pousse l'être humain à chercher un moyen pour satisfaire. Donc, ملي كنحس براسي خاصني شي حاجة, كنقلب على كيفاش نلبي لهاديك الحاجة. D'accord? ديك الحاجة هو le besoin, وديك الحاجة اللي كتساتيسفي ليا le besoin هي le bien. La vidéo اللي فات شفنا بان لي بوزوان ديالنا سون انيميتي. دونك حنا كاع عارفين بان هذوك الحاجيات ديالنا والرغبات ما محدودينش, و دي نوفو بوزوان ساباريس اون فوا لي بوزوان اللي قبل سون ساتيسفي. اون فوا كنلبي واحد الرغبه كتبان ليا وحده اخرى, اون فوا كنلبيها حتى هي كتبان ليا وحده اخرى. دونك هكا اللي دايرين لي بوزوان, كنساتيسفيو الاول كيبان لي الثاني كيبان لي الثالث انسي دو سويت. Et c'est normal, ما يمكنش لينا نكونوا عايشين وحنا ما عندناش دي بوزوان اللي كنقلبوا كيفاش نساتيسفيوهم. داكور؟ دونك لي بوزوان الكلاسيفيكاسيون ديالهم عندنا بزاف ديال الكلاسيفيكاسيون, وحنا غادي نشوفوا الكلاسيفيكاسيون ديال البسيكولوج ابراهام ماسلو اللي هي اللي معروفه بزاف, اللي كيبريزونطي فيها ابراهام ماسلو لي بوزوان ديالو سو فورم دان بيراميد اللي كيقولوا البيراميد دي بوزوان, اللي كيورينا فيه لي بوزوان هيرارشيزي, سيتادير هيرارشيزي بحال عندنا فيهم واحد لوردر, واحد الترتيب. خاصني نساتيسفي الاول باش ندوز للثاني باش ندوز للثالث, خاصني نكون ساتيسفي الثاني والاول باش ندوز للرابع انسي دو سويت. هذه هي هيرارشيزي. دونك اول بوزوان هما لي بوزوان فيزيولوجيك, هما لي بوزوان باز, هما اللي كيكونوا اللي بالعيش ديالنا اللي كيخليونا على قيد الحياه. مثلا خاصنا ناكلو, خاصنا نشربو, خاصنا نعسو, خاص يكون عندنا دار فين خاصنا نعسو, سوسواني الى مرضنا انسي دو سويت. هذا لي بوزوان فيزيولوجيك او لا لي بوزوان بازيك اللي هما نيت اللي كاينين في لا باز ديال البيراميد. من بعد عندنا لي بوزوان دو سيكوريتي. لي بوزوان دو سيكوريتي هو avoir un travail ولا avoir une famille. دونك هو البوزوان ديال هذاك لو سونتيمون ديال انني نحس بالامان. داكوغ؟ دونك اون فوا تا هاد لي بوزوان سون ساتيسفي كندوزو لي بوزوان اولا البوزوان دابارتونونس اللي هو داك الاحساس بالانتماء, انني منتمي لشي فئه, انني منتمي لشي مجموعه, واحد لا كاتيجوري. باغ اكزومبل تيكون شي حد داخل النقابه باش يحس بالانتماء, تيكون عنده جروب مثلا des collègues de travail او تيكونوا des amis ainsi de suite. donc l'essentiel انه يحس براسو انه منتمي لشي حاجه ماشي بوحدو في الحياه, لاخاطش عارفين حنا نوم سوسيال بار سا ناتور. البوزوان ديستيم هو داك لو بوزوان ديال التقدير, يعني نحس براسي كنقدر راسي وكيقدروني لي زوط. دونك كيفاش كنقدروا ريوسنا اولا كيقدرونا لي زوطر, باغ اكزومبل avoir un rôle social, être un dirigeant d'une association, être secrétaire général d'un ministère, ainsi de suite. donc يكون عندي شي رول très important باش كنحس بهذاك ليستيم اللي عند لي زوطر. كيجي اخر بوزوان اللي هو البوزوان دو s'accomplir.
besoin de s'accomplir هي كنحقق ذاتي كنحقق واحد الحلم ديما تنبقى نحلم بيه واحد النهار كنحققو هذا هو لو besoin d'accomplissement كيجي في الاخر كاع باغ اكزومبل تن écrire تكتب شي كتاب écrire un livre ولا réaliser une invention scientifique ليسونسيال كنحقق شي حاجه كنت ديما كنحلم بها وكنطمح ليها يعني تتكون هي كاع الفوق باغ اكزومبل حتى حنا فاش تيكونوا عندنا دي بوزوان تيكون عندنا واحد البوزوان تيكون الفوق كيما فين حطوا الناس ابراهام ماسلو الفوق داكومبليسمون داكور دونك جيسبر لي بوزوان يكونوا واضحين الكلاسيفيكاسيون ديالهم يكونوا واضحه غندوزو دابا لي بيان دونك باش نساتيسفي هذاك لو بوزوان خاصني ان بيان هو كي بيرمي دو ساتيسفير هذاك لو بوزوان داكور كنا قبيله كنحسوا بواحد لو سونتيمون دو مونك كنقلب على الطريقه كيفاش نلبيه داكور دونك حنا عرفنا البوزوان ديالنا كيفاش كنلبيو بان بيان دونك ان بيان سي tout moyen permettant de satisfaire un besoin humain دونك لي بيان عندنا بزاف ديال كلاسيفيكاسيون ديال لي بيان نشوفوا لي اكثر وحدين معروفين او اللي باينين عندنا لي بيان ماتيريال و لي بيان ايماتيريال les biens matériels comme son nom l'indique c'est un bien concret qu'on peut toucher le stocker donc bien matériel كنقدر نقيسو كنقدر نخزنو نستوكي par exemple fruits légumes un produit d'alimentation les biens matériels les vêtements une voiture une maison ce sont des biens اللي هما touchables les biens immatériels ce sont des biens n'ayant pas une existence ou كيكونوا non stockables n'ayant pas une existence يعني مقدرش نقيسهم تيكونوا service داكوغ ما نقدرش حتى نخزنوهم par exemple مشيتي عند كوافور بغيتي تقطع شعرك بغيتي تصاوبو المهم كوافور كيدير لك ان سيرفيس دونك هذيك التقطيعه ولا ما يمكنش لينا نخزنوها وما يمكنش لينا نشدوها بيدينا ولا صافي كدار سي ان سيرفيس tout simplement تيكونوا عندنا لي برودوي وتيكونوا عندنا لي سيرفيس دونك لي برودوي شي حاجه اللي هي ماتيريال توشابل عندها واحد الوجود ليكزيستونس فيزيك باغ كونطخ ايماتيريال تتكون انتوشابل ما حتاش واحد ليكزيستونس وما كنقدروش حتى نخزنوها مثلا مشينا لا بنك طلبنا منهم يحولوا لنا الفلوس ولا دونك هنا داروا لنا ان سيرفيس ما يمكنش ليا هذاك لو سيرفيس هذيك الخدمه ما يمكنش ليا نخزنها دونك هذا هو المعيار باش تفرقوا ما بين بيان ماتيريال و ايماتيريال الا قدرتوا تخزنوه راه ماتيريال الا لا راه سيرفيس راه ايماتيريال عندنا اوسي بيان دو كونسوماسيون و بيان دو برودكسيون بيان دو كونسوماسيون واحد لو بيان اللي غادي نكونسومي غناخدو غنستافد منه و غنساتيسفي لو بوزوان ديالي ديك الساعه c'est un bien qui permet de satisfaire directement un besoin. Par contre, bien de production, un bien qui ne sert qu'indirectement à satisfaire un besoin ou permet de produire des biens et des services. Donc, bien de production, c'est le bien qui صوب لينا واحد le bien de consommation. Donc, qui est l'intermédiation pour produire des biens et des services. Donc, ما كنكونسوميش انا directement, mais elle sert de produire des biens اللي نقدروا نكونسوميهم directement. Par exemple, les machines de production, par exemple, des matières premières, مواد أولية ما كنشدهاش وكنكونسوميها مثلا حنا كناخدو التواب ce sont des biens intermédiaires عاده من بعد كنصاوبوهم عاده كيوليو لنا حوايج هذاك لي فيتمون هما لي بيان دو كونسوماسيون داكوغ هنا في لي بيان دو كونسوماسيون و لي بيان دو برودكسيون كنهضروا حتى على لي بيان فينال و لي بيان انترميديير بيان دو كونسوماسيون سي ان بيان فينال يعني صافي واجد هو اللي كنكونسومي بيان انترميديير c'est-à-dire تيكون قبل من بيان فينال ما كنقدروش نكونسوميو الا حتى كيترانسفورما كيتبدل كيتحول عاده كيولي بيان دو كونسوماسيون كيما قلت لكم بحال المواد الاوليه لي ماتيير بروميير سو سون دي بيان انترميديير aussi نقدروا نهضروا هنا حتى على لي بيان دو كونسوماسيون و لي بيان d'investissement بيان d'investissement هما لي بيان دو برودكسيون و دو كونسوماسيون هما لي ميم عندنا les biens non économiques ou les biens économiques. Bien non économique, un bien naturel non produit, se trouvant en quantité abondante.
هو اللي شفنا في لا فيديو بريسيدونت هما لي بيان ليبر اللي كيكونوا موجودين ما كيحتاجوش واحد المجهود باش كنصاوبوهم، كنلقاوهم كما قلنا بحال الهواء بحال الشمس بحال لا مير. دونك شي حاجه اللي هي ديال الطبيعه عطيها لنا الله ما كنقادوهاش. bien économique un bien qui résulte d'une activité de fabrication qui existe d'une façon limitée. bien économique هو اللي كيحتاج واحد المجهود باش كنصاوبوه وما تيكونش موجود بوفره، لا تيكون محدود بطبيعه الحال. واحد الشركات اللي عندنا ديك لا كونتيتي اللي صاوبوا راه هي اللي عندنا ما عندناش يعني كيما قلت لكم بوفره. باغ كونطخ لي بيان نو باغ كونطخ لي بيان نو ايكونوميك عندنا لي بيان مارشان و نون مارشان. بيان مارشان ce sont les biens fournis par les entreprises en contrepartie d'un prix, ou bien non marchands, ce sont des biens ou services fournis par l'État à titre gratuit ou quasi gratuit. Donc les biens marchands هما اللي كناخذوهم مقابل الفلوس، هما اللي كيكونوا كيبيعوهم لينا les entreprises الشركات. par contre bien non marchand كناخذو يا اما فابور gratuit او لا quasi gratuit، كناخذو بواحد الثمن اللي هو رمزي ماشي الثمن ديالو الحقيقي. دونك هاد لي بيان نو مارشون هما اللي كتكون عاده ليطا هي اللي كتوفرهم لينا. داكوغ بحال لونسينيومون بوبليك بحال ليكليراج بحال الشانطيات بحال السبيطارات. دونك اي حاجه اللي هي بوبليك راه كنستافدوا منها سوا غراتويتمون سوا كازي غراتويتمون. اما لي بيان اللي كيصاوبون للشركات راه كنخلصوا المقابل ديالهم. داكوغ هما اللي كيتسموا بيان مارشان. عندي عاوتاني واحد الكلاسيفيكاسيون ديال لي بيان اللي هما لي بيان كومبليمونتير او لي بيان سبستيتويابل. لي بيان كومبليمونتير هما دو بيان خاصهم يتكونسوماو بجوج في دقه وحده باش يبحروا يساتيسفيو لينا واحد لو بوزوان. باغ اكزومبل لا ماشين ا لافي وداك المسحوق باش كنغسلو الحوايج، خاصني ندير ضروري داك المسحوق في لا ماشين باش نساتيسفي البوزوان اللي هو نغسلو الحوايج. داكوغ دونك دو برودوي ماشي غير. دونك هنا هضرنا على ماشين وهضرنا على واحد لو برودوي ديال الغسيل. دونك هنا عندي دو برودوي خاصهم يتخادو دقه وحده باش يساتيسفيو لينا ان بوزوان كومبليمونتير. باغ اكزومبل لا فواتور والغازوال، ما يمكنش ليا نخدم بلا فواتور بلا غازوال وما عندي ما ندير بالغازوال بوحدو. دونك بجوج تيتسموا دي بيان كومبليمونتير تيكملوا بعضياتهم. ولي بيان سبستيتويابل هما دي بيان كي ساتيسفي لو ميم بوزوان، نقدر نعوض واحد بالاخر. باغ اكزومبل كاع لي برودوي اللي تيكونوا نفس البرودوي غير تيكونوا بزاف ديال لي مارك، مثلا قهوه عندنا سامار عندنا نيسكافي عندنا دونك هادو راه لي ميم برودوي كيساتيسفيو لنا لو ميم بوزوان ميم سي القهوه و اتاي راهم دي بيان سبستيتويابل، يعني واحد يعوض لنا الاخر. دونك بجوجهم منبهات. داكوغ دونك جيسبر الكلاسيفيكاسيون ديال لي بيان تكون تهضمات حتى لي بيان. ندوزو دابا لا ريلاسيون اونطخ لي دو. عندنا البوزوان والبيان. قلنا البوزوان باش نساتيسفيه خاصني ان بيان. عندنا سوا لا برودكسيون بور لوتوكونسوماسيون ولا لا برودكسيون بور ليشانج. سوا عندي واحد البوزوان غادي نصاوب واحد البيان باش نساتيسفي هذاك لو بوزوان. دونك هنا فين كنهضروا على لا برودكسيون بور لوتوكونسوماسيون. دونك مثلا الفلاح كيغرس الخضره، هذيك الخضره كيستهلكها يطيبوها ainsi de suite. هنا فين كنهضروا على لا برودكسيون بور لوتوكونسوماسيون، يعني داكشي اللي صاوبنا كنكونسوميوه. بيان سور ميمكنش لينا اي حاجه بغيناها اولا محتاجينها نصاوبوها وحتى او ميم طون كاع هذاك الشيء اللي صاوبنا اننا نستهلكوه غير حنا بوحدنا. سي بور سا كنلجؤوا l'échange, la production pour l'échange. Un individu ne peut pas produire tous les biens permettant de satisfaire ses besoins. Par ailleurs, il ne peut pas consommer la totalité de sa production. Donc, il fait appel à l'échange, soit directement, soit indirectement. Donc, directement, directement, يعني بطريقة مباشرة. أنا فلاح عندي الخضرة غنعطيك الخضرة غتعطيني مثلا انت عندك البهايم غتعطيني خروف باش ناخذ اللحم. دونك هنا كنهضروا على المقايضه لو تروك اللي كانت ا ليبوك. اما دابا راه ما بقاتش ولا عندنا ليشانج انديريكتومون سيتادير
via l'intermédiaire de la monnaie. يعني فاش كنبيع انا الخضار كنشد الفلوس، فاش كنبغي نشري اللحم راه كنشريه بالفلوس. داكوغ دونك هنا كنهضروا على البرودكسيون بور ليشانج. وإلا صاوبت شي حاجه وكونسوميتها انا نيت، يعني كنت انا البروديكتور كنت انا الكونسوماتور، كنهضروا على البرودكسيون بور لوتوكونسوماسيون. دونك جيسبر لي نوسيون دو باز يكونوا واضحين. الا مازال شي حاجه ما واضحاش خليوها ليا في كومونتير ونجاوبكم عليها. على بروشين فيديو ان شاء الله اللي غنشوفوا فيه لا سويت ديال هاد الشابيتر نيت. au revoir.